من الأطفال للمسنين حوالي نص مليار بني آدم يعاني من مرض السكر، منهم 12 مليون في مصر، ومنهم 87 ألف مصري بيموت كل سنة بسبب أعراض السكر. طبعا الأول لازم نعرف إن الجسم بيحتاج السكر عشان يتعامل مع الحياة. لما بناكل الأكل بينزل بيعدي في الجهاز الهضمي بيهضم الأكل وبيطلع منه يا إما الجلوكوز يا إما بيطلع الفوائد اللي موجودة في الأكل وبينتج هو الجلوكوز من نفسه. الجلوكوز ده بيخش الدم واحنا عندنا عضو خاص اسمه البنكرياس بيطلع مادة اسمها انسولين، والانسولين دي عاملة زي المفتاح اللي بيساعد الجلوكوز انه يخش في الخلايا. في نوعين من مرض السكر. النوع الاول اللي هو type 1 diabetes mellitus بيكون غالبا موجود في الاطفال والشباب، وده بيكون نتيجة autoimmune disorder اللي هو جهاز المناعة بيضرب البنكرياس وبيموت الخلايا، وبالتالي البنكرياس ما بيعرفش يطلع الانسولين، فمن غير المفتاح اللي يساعد الجلوكوز انه يخش في المكان اللي المفروض يروحه الجلوكوز بيتكون ونسبته بتزيد في الدم. النوع الثاني من مرض السكر اللي هو type 2 diabetes mellitus غالبا بيكون موجود في الناس الأكبر، هتلاقيهم ممكن ما بين 50 ل 60 سنة، ممكن أكبر ممكن أقل، ودول غالبا بيكونوا في الناس اللي ممكن مش بتحافظ قوي على الأكل، أو ممكن يكونوا سمنة، أو ممكن برضو بعضهم يكون بيدخن. في المرض ده الجسم بيكون فيه جلوكوز كتيرة جدا من كتر السكريات اللي بتتاكل، وبالتالي البنكرياس بيطلع انسولين كتير. في الجسم في حاجة اسمها نيجاتيف فيدباك، ان لما حاجة بتزيد في الجسم لازم يعوضها في انه يقلل حاجة تانية. فالحاجة اللي بتقل من زيادة الانسولين هي البوابات اللي موجودة على الخلايا اللي بيخش فيها الانسولين يفتحها عشان يدخل الجلوكوز. فلما بتقلل الريسبتورز دي اللي بيحصل ان الانسولين بيزيد في الدم، والجلوكوز برضو بيزيد في الدم، لان الجلوكوز ما بيعرفش يخش في المكان اللي المفروض يخشه. ارتفاع الجلوكوز في الدم ممكن يسبب أعراض كتيرة جدا، منها تأثير على الأعصاب، على العضل، ممكن يسبب فشل كلوي، سكتة قلبية، جلطات، ممكن يسبب إصابات بدون ألم بالذات في الأقدام، ممكن يسبب التهابات. وفي الحالات اللي زي دي بيضطر الإنسان إنه لازم يكون في بطر للأطراف. ولكن الإنسان اللي بيمشي مع العلاج ممكن يعيش حياة طبيعية جدا، وممكن يمارس حياته بكل وسعها. ولكن طبعا بيكون في حاجات لازم يقلل منها، زي الأكل، السكريات الجامد، زي حاجات كتيرة ممكن يتجنبها. منها ان الإنسان المفروض يقلل من السكريات، يمنع التدخين، ويزود من الرياضة. طبعا مرض السكر زي أي مرض معقد جدا اني اقدر اجيب كل حاجة عنه في فيديو قصير، ولكن لو تعرفوا اي حد عنده مرض سكر ابعتوا له الفيديو ده، ممكن يساعده انه يعرف يتعامل مع المرض، ممكن يساعده يفهم المرض، وساعتها يقدر يقرأ اكتر عنه. ولو انتوا برضو عندكم مرض السكر فاوعوا تتأخروا في انكم تسألوا اي اسئلة عن مرض السكر، ولو في استطاعتي هجاوب، ولو ما قدرتش اجاوب هجيب لكم المصدر اللي يقدر يجاوب سؤالكم. وبكده اشكركم جدا.